اليوم 21/9/2014. هذه أوراق فايلات تابعة للمؤسسة العامة للتأمينات الاجتماعية. هذه ثاني مرة يقطون بالسوق الكرتون، كراتين فايلات قاطينها بالسوق. هذه فايلات فيها أسرار، وتكلمنا مليون مرة وتعهدوا انهم ما يقطونهم، انهم يحافظون عليهم. اليوم العصر هذا كرتون كامل بفايلاته. هذا file تشوفونه حق واحد معاق عنده موافقة ومراسلات ما بين الهيئة العامة لشؤون ذوي الإعاقة، وهذول خصم، وهذول عندهم سفريات، وهذا ما عنده أحكام. طلع الحكم المحكمة لصالحه، يبي فلوس من التأمينات، وهذول موظفين عليهم مشاكل، وهذه عليها ما ادري شنو، وهذه طاقينها، يعني كلها أسرار موظفين سنة 2011. اللي تشوفونهم هذول الأوراق والفايلات، في file، فايلين، 3، 4، 5، 6، 7، 8، هول 12 file. اليوم أنا أخذتهم من سوق لمعة، اليوم أنا أخذتهم العصر. استغربت من اللي مع إن هم أخذوا مني فايلات وعطوني ورقة، زين إن احنا استلمنا منك الفايلات كذا، وأنا وقعت لهم إن ما توجد عندي أي ورقة بعد خلاص. أما اليوم صدفة وهم بعد منزلين، لا هذا مو صحيح. أسرار البشر ما هي لعبة يا مسؤولين التأمينات، ما هي لعبة تخافون على أساميكم وسمعتكم، أما البشر عندكم يشتغلون عندكم ما يهم، مو صحيح. مع الأسف إن عندكم كل شيء سايب، وأسماء الناس وأسرارها عندكم لعبة، مع الأسف. السلام.